السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو هذا غادي نصحح واحد التمرين خاص بال dessin technique. كما وعدتكم في الفيديو اللي قبل، قلت لكم بان كل فيديو غادي نصحح فيه تمرين. في هذا الفيديو هذا غادي نصحح التمرين هذا وغادي نشرح لكم كيفاش غادي تجاوبوا عليه. اول حاجه، alors خصنا نشوف ال pièce مش كتكون. ها ثم هاي ال pièce، خاصك تشوف فيها مزيان، تشوف les vues بحال هكا، وتشوف من الفوق، تشوف من هاد البلاصة هادي اش كيبان ليك الى اخره، وتشوف ماشي les vues. Les vues خاصك تعرف مزيان les vues. دائما اللي قلنا، دائما اللي كتكون الوسط كتسمى la vue de face. دائما هادي اللي كتكون الوسط كتسمى la vue de face، اللي كتكون في اليسار كتسمى la vue de droite، اللي كتكون في اليسار كتسمى la vue de droite، اللي كتكون في اليمين كتسمى la vue de gauche. العكس ديما داكشي العكس. اللي كتكون في التحت كتسمى la vue dessus حيت الفوق. اللي كتكون في التحت كتسمى la vue dessus، اللي كتكون في الفوق كتسمى la vue dessus. فهمتوا كيفاش؟ يعني هادو خصكم تكونوا عارفينهم. هي اول حاجة باش تبداو الدور، هي تبداو بهاد الدرس هذا، خصكم تعرفوا هاد les vues. هادشي اول حاجه. انت كتختار ال vue اللي بغيتي تبدا بها. مثلا حنا غادي نبداو ب la vue dessus، يعني الا شفنا من الفوق، يعني ها يعني نبداو حنا بهاد ال pièce هادي، يعني الا شفنا حنا من الفوق، الا شفنا من الفوق اش غادي يبان لينا؟ الا شفنا بحال هكا، نبداو ب la vue dessus. قلنا الا شفنا من الفوق، هاي الا شفنا من هنا، حيت قلنا الا كانت لتحت، الا كانت ال pièce لتحت، حنا خصنا نشوفو من الفوق. يعني دابا الا شفنا من الفوق اش غادي يبان لينا؟ غادي يبان لينا هاد المربع، المستطيل هذا، وغادي يبان لينا هاد المستطيل هذا، وفرقان واحد الخط هذا هو اللي خصنا نرسمو حنا. اول حاجة كنشوف هاد الخط واش كيبان لينا ولا ما كيبانش. يعني في هاد الفيديو هذا، في هاد ال pièce كيبان لينا، ولكن منين غنجيبوه؟ حنا غادي نشدو هاد الخط هادي اللي هي هذا، غنقلبو عليها في ال pièce ديالنا. هاي هاد الخط هادي غنقلبو عليها، هي هادي. هاي الا شفت مزيان غتلقاو هي هادي، الشون هي هادي. ومن بعد غنرسمو حنا واش داك الخط اللي غنرسمو واش مقاد ولا مقطع. حنا الا شفنا من الفوق بحال هكا غادي يبان لينا هاد الخط هادي، يعني غادي نرسمو مقاد، هي هادي. غادي نرسمو مقاد بحال هكا، تشد مسطرة وغادي دير هاد الخط بحال هكا هاد ال pièce وصافي. ومن بعد عاوتاني غادي نشوف عاوتاني الا شفنا من الفوق شنو غادي يبان لنا، شنو ما غاديش يبان لنا. اول حاجة رسمنا هاد الخط هادي، قلنا كيبان، ثم غنمشيو لهاد البلايص هادو، هاد الخط، هاد البلاصة وهاد البلاصه. دابا الا شفتو من الفوق ما غاديش يبان لكم هاد جوج خطوط هاد، حيت كاينين لتحت، حيت كاينين الداخل ديال البلاصة من التحت، يعني ما غاديش يبان لكم. فهمت كيفاش؟ يعني هاد جوج خطوط هاد ما غاديش يبانوا لينا. ومنين غنجيبوهم؟ دائما هاد السؤال ديال منين غنجيبوهم، دائما كنحددوا واحد النقطه. دائما كنحددوا واحد النقطه، هاي واحد النقطة هنا، واحد النقطة هنا. هاد جوج نقط خصنا نقلبوا عليهم في ال pièce. دابا الا كاينو شفنا هنا، هذا هما، هذا الاولى، ها الثانيه. ولكن كيفاش غادي نرسمو في الفيديو ديالنا؟ كيفاش غادي نرسمو في هادي؟ دائما كتشد داك الخط، نحط بحال هكا، كتستر بالمسطره بحال هكا، وكتجي تا الثاني تا هو كتجي بحال هكا، كتستر بالمسطره بحال هكا، وكتشد عاوتاني مسطرة بحال هكا، وكتستر بحال هكا. هو هذا كتسترو. ولكن واش غنسترو هاد الخط اللي غنسترو، واش غادي يكون كيبان ولا ما غاديش يبان؟ حنا الا شفنا هنا، الا شفنا من الفوق، راه ما كيبانش لينا، حيت راه كاين من التحت ما كيبانوش. يعني الا ما كيبانوش غنديرو بالمقطع بحال هكا، غندور هاد. دابا ال vue مع هاد ال vue هادي سالينا معاهم، هادشي علاش شفت بحال هكا سالينا معاهم. الا كانت شي حاجة اخرى كنا غنزيدو، ولكن ال pièce، ال vue سالت. دابا غادي نمشيو la vue de face. La vue de face، يعني حنا خصنا نشوفو من ال face ديالنا شنو، فين هو ال face ديالنا. هاي باش تعرف انت فين هي ال vue ديالك، كتشوف ال pièce اللي عطونا فين هي في ال pièce، كتشوف ال vue اللي عطونا فين هي في ال pièce. بحال دابا هذا، فين هو هذا الشكل في ال pièce؟ الا شفنا مزيان فين هو، هنا هو، هذا هو الشكل. هنا هما غيعطيو لينا ما نكملوش، حنا خصنا نكملو. حنا كيفاش غنكملو؟ دابا الا شفنا من هنا غادي يبان لينا؟ الا شفنا هنا ما غاديش، اول حاجة ما غاديش يبان لينا هذا الخط هذا، ما غاديش يبان لنا الخط. منين غنجيبوه؟ منين هو هذا الشو؟ الا شنو غادي يبان لنا الخط؟ منين غنجيبو؟ من هنا. وإلا شفنا الا ما كانش كيبان غنديرو بالمقطع، ها هي غنديرو بحال هكا بالمقطع، صافي. هادي سالينا مع هادشي، حيت كاين غير هاد الخط هذا هو اللي كاين بوحدو. دابا غادي نمشيو la vue de droite، حيت هادي كاينه في ال gauche، يعني حنا خصنا نشوفو من droite. فهمت كيفاش؟ دائما ال vue كنشدو العكس ديالها في ال pièce. دابا كاين هنا في اليسار، حنا غنشوفو من ديما من هنا. حنا دابا إلا شفنا هنا من اليمين، شنو غادي يبان لينا؟ غادي يبان لينا هاد اللي داير بحال I، غادي يبان لينا هذا، وغادي يبان لينا المستطيل وفارقهم هذا الخط، هذا الخط هذا. واش هذا الخط كيبان لنا ولا ما كيبانش؟ كيبان. يعني منين غنجيبو هاد النقطة هذا؟ خصنا نقلبو على هاد النقطة، غنلقاو هاد النقطة. إلا قلبنا هي هذا، عاوتاني هي هادي. ومن بعد غندير واحد الخط، هاد الخط هذا واش غيكون كيبان ولا ما كيبانش؟ هنا إلا شفنا مزيان معنا راه كيبان لنا هاد الخط، يعني كيبان. هنا نديرو واحد الخط بحال هكا. فهمت كيفاش؟ يعني ال pièce هادي كتبان لي بحال ساهله شويه، خاصك غير بقى تعاود الفيديو باش الحاجة اللي ما عرفتيش ليها، ملي غتعاود الفيديو، كل ما كتعاود الفيديو بزاف المرات كل ما كتزيد تعرف مزيان. وإلا ما فهمتيش شي حاجة خليني واحد ال message commentaire وانا غادي نجاوبك. وهذا هادشي اللي كاين في هذا الفيديو هذا. تسناو الفيديو الجاي، غادا صحافي تمرين ثاني. ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس وديروا like. السلام عليكم.